بسم الله وعلى بركة الله. كل شاب في الدنيا بعد ما بيشتغل ويكون نفسه بيحلم إن هو يستقر ويتجوز، وفي معظم الأحيان الشاب ده بيدور على سكن يتجوز فيه، وفي معظم الأحيان برضه بيدور على سكن أو بيت أو شقة يكون سعرهم رخيص. بس تملي في قاعدة غريبة كده اتعودنا عليها من أفلام الرعب، ألا وهي إن دايما الشقة الرخيصة بيكون وراها بلوى كبيرة. الشقة دي ملعونة، حصلت جواها أسوأ جريمة ممكن تسمع عنها في حياتك، وبسبب الجريمة دي العمارة كلها فضلت فاضية لوقت كبير. ده كلام عم عطية العمر. بس قبل ما أقولك هو مين عم عطية وليه قال كده، خليني الأول أعرفك على عمرو. عمرو هو شاب عنده حاليا 25 سنة، عايش في دولة عربية وهي مش مصر بالمناسبة. عمرو من ساعة ما وقع على الدنيا وهو بيشتغل تقريبا من وهو عنده 15 سنة. كان متعود دايما يروح مدرسته كل يوم الصبح، ولما يرجع منها كان بيروح يساعد والده في محل البقالة بتاعه. كان راجل يعتمد عليه، ورغم ان هو كان اصغر اخواته الا ان ابوه كان دايما معتمد عليه في الشغل بشكل كامل. وده ببساطة مش لان هو شاطر وراجل كويس وبس، لا، ده كمان لان اخواته الكبار كل واحد منهم شق طريقه. اللي اشتغل مدرس، اللي اشتغل محامي، اللي سافر بره عشان يشتغل في مجال هو بيحبه، وهكذا. لكن وسط ده كله الاخوات ما كانوش خايفين ابدا على ابوه، ولا حتى كانوا شايلين هم شغله. وده لانهم بيثقوا في عمرو. عمرو اللي لما مرت الايام وخلص تعليمه وشهادته رفض ان هو يشتغل في اي وظيفه. ده قال لابوه ان هو هيفضل مستمر في شغله معاه في محل البقاله او السوبر ماركت بتاعه ده. لكن بعد ما اتخرج وخد اعفاء كمان من الجيش لسبب طبي، طلب من والده ان هو يساعده في جوازه من البنت طبعا اللي بيحبها، طهرة. وحصل. والد عمرو راح معاه وتقدموا لأهل طهرة اللي كانت زميلته في الجامعة، واتخطبوا. ومن بعد الخطوبة ابتدت رحلة التدوير على السكن. كانوا كل يوم تقريبا بيشوفوا شقة شكل، بس في كل مرة الموضوع ما كانش بيكمل أبدا لسبب معين. يعني مرة عشان الشقة سعرها غالي قوي، ومرة عشان الشقة ضيقة قوي أو في عمارة قديمة. وفضل عمرو ومعاه خطيبته على الحال ده لحد لما في يوم جه سمسار لعمرو وجاله السوبر ماركت. السمسار ده قال لعمرو ان هو عارف ان هو بيدور على شقة تكون تمليك ومساحتها كبيرة وفي نفس الوقت يكون سعرها حنين. وببساطة كده ومن الآخر هو راح له عشان عنده الحل، أو للتوضيح أكتر راح له عشان عنده الشقة اللي عمرو بيدور عليها. طبعا وقتها عمرو طار من الفرحة وقال له يلا وريها لي حالا. وطبعا السمسار ما استناش، خد عمرو معاه وراحوا على طول شافوا الشقة. الشقة اللي كانت في عمارة جديدة بس فاضية، كل شققها مش ساكنة. ويمكن السكوت والهدوء ده وعدم وجود سكان كل دي أسباب خلت عمرو يقف ويسأل السمسار: هي ليه العمارة دي فاضية؟ ليه كده؟ وقتها ابتسم له السمسار وقال له بكل تلقائية إن العمارة دي كانت شققها متأجرة، بس فجأة كده صاحبها مات والورثة مشوا السكان كلهم لأن هم عايزين يبيعوا شققهم بيع نهائي. ولما سألوا عن سعرها القليل قال له إن السعر ده بسبب إن الورثة مستعجلين على البيع، وهم كده كده ناس أغنياء، يعني مش هيدققوا قوي في موضوع الفلوس ده. عمرو صدقه، أو نقدر نقول كده إنه عمل نفسه مصدقه. أصل بصراحة الشقة دي كانت لقطة. وعشان كده بعد ما سمع كلام السمسار طلع معاه وبص على الشقق. العمارة كانت 6 أدوار، كل دور فيه شقة واحدة بس، والشقة مساحتها كبيرة ومتشطبة تشطيب كويس جدا. بص عمرو على الشقق مع السمسار لحد لما ريس الوضع على إن هو حابب شقة الدور التالت. وبعد ما اتفقوا على الفلوس وكل حاجة طلب عمرو من السمسار إن هو يجي بكرة مع خطيبته عشان يشوفوا الشقة. وفعلا جم وشافوها وخلصوا العقد وابتدوا كمان يفرشوا الشقة. لكن بعد ما الأسبوع ده خلص راحوا شقتهم وابتدوا بقى يعيشوا فيها، أو للدقة يعني طهرة هي اللي ابتدت تعيش فيها لأن عمرو بدأ ينزل شغله. ومع أول يوم لطهرة في الشقة الجديدة شافت إن خلاها قريبة جدا جدا من الموت. طهرة يومها كانت نايمة طول النهار لأن هي اتعودت على السهر مع عمرو طول الأسبوع اللي فات. ولما صحيت على المغرب دخلت على المطبخ على طول عشان تجهز الأكل لجوزها. ابتدت تسمع في الشقة اللي فوقها على طول كده صوت نكشة وخطوات، وكأن الشقة فيها سكان مثلا، أو في حد في المطبخ بيجهز أكل. استغربت طهرة لأن هي عارفة إن العمارة دي فاضية ما فيهاش سكان. بس لما الصوت فضل مستمر وعشان ما تخوفش نفسها قالت إن وارد جدا تكون الشقة اللي فوقيها اتباعت وجي فيها سكان جداد.
وده كان بالنسبة لها خبر سعيد الحقيقة. ما هي كده خلاص مش هتحس إن هي عايشة لوحدها في عمارة طويلة عريضة، وأخيرا بقى هيبقى ليها جيران تتصاحب عليهم وتكلمهم ويتصاحبوا عليها. لكنها بعد ما حطت الأكل على النار وخرجت تقعد في الصالة بتاعتها عشان تتفرج على التلفزيون، سمعت خطوات رجول كده طالعة ونازلة على السلم. ولما بقول رجول فأنا مش بقصد حد طالع أو نازل وخلاص، دي زي ما يكون في أكتر من حد طالعين ونازلين على السلم بسرعة رهيبة. وفي وسط أصوات الخطوات دي فجأة سمعت صوت بنت بتصرخ بصوت عالي قوي وبتقول الحقوني. الصوت كان جاي من الدور اللي فوق، وده معناه إن السكان الجداد بحسب ما اقتنعت أو أقنعت نفسها بده فيهم حد أو بنت يعني بتتعرض لأزمة. ما قدرتش طهرة إن هي تسكت ولا تقول أنا ماليش دعوة. دي بجدعنتها وطيبتها المعتادة راحت ناحية باب شقتها وفتحته، وابتدت تبص على الدور اللي فوق. الدنيا كانت ضلمة، ما كانتش شايفة أي حاجة، لكن صوت البنت اللي بتستغيث كان زي ما هو. لا وكمان زاد عليه صوت بنت تانية بتعيط بشكل هستيري. ما استنتش طهرة، دي خدت مفاتيح شقتها وتليفونها المحمول وقفلت الباب وطلعت جري على فوق عشان تشوف مين البنتين دول وليه بيستغيثوا. لكنها أول لما طلعت وقفت على العتبة بتاعت السلالم، العتبة اللي بتطلع للدور اللي فيه الشقة دي. اتفاجئت، الشقة بيبانها كانت مقفولة والنور اللي قصادها كان مطفي. لا وكمان بسبب النور البسيط اللي كان جاي من الشباك اللي وراها قدرت تشوف تراب كثيف جدا عند باب الشقة. وقفت في مكانها لثواني مستغربة، واللي زاد استغرابها أكتر وزود الرعب في قلبها هو صوت البنتين اللي سمعته من جوه الشقة. كانوا بيعيطوا بيصرخوا وكأنهم طالبين المساعدة. اتشجعت وطلعت على السلم، وبمجرد ما وصلت عند الباب وقبل حتى ما تخبط حست بهوا سخن جاي من جوه الشقة، وكأن الشقة دي جواها حريقة مثلا. حست كمان بحاجة غريبة أوي، حركة ورا ظهرها. بلعت ريقها اللي كان بدأ ينشف بصعوبة. لفت عشان تتفاجئ بأبشع منظر شافته من يوم ما اتولدت. وراها بالظبط كانوا واقفين بنتين، واحدة فيهم أكبر من التانية. ما كانتش قادرة تحدد ملامحهم بالظبط بسبب العتمة، لكنها كانت قادرة تشوف كويس قوي بقع الدم اللي على فساتينهم، زي ما يكون الزمن وقف بيها. وقبل ما تفكر تنزل وتطلب المساعدة من حد أو حتى تسأل البنات دول انتوا جيتوا أصلا ازاي أو جيتوا منين، ابتدوا يقربوا منها. طلعت تليفونها عشان تنور بكشافه تشوف هيئتهم، وبمجرد ما عملت كده ونورت الكشاف شافت وشوشهم وهم بيقربوا منها. الدم اتجمد في عروقها. البنتين بشرتهم كان لونها غريب، جلدهم لونه أبيض وفي بعض الأماكن الزرقاء بشكل ملفت. أما عيونهم بقى فكانت بيضة تماما. في اللحظة دي وأول لما شافت أشكالهم ما قدرتش تقاوم، جسمها واستيعابها ما قدروش إن هم يسعفوها، وفجأة وغصب عنها غابت عن الوعي. ولحد هنا خلونا نرجع لعمرو. عمرو على الساعة 9 بالليل كان رجع البيت وهو قلقان، أصله بقاله ساعات بيتصل بمراته وهي ما بتردش. بس لما وصل البيت وفتح باب الشقة وما لقاش مراته جواه ابتدى إن هو يتصل بيها. وهنا كانت الصدمة، ومش صدمة وبس، ده كانت مفاجأة بالنسبة له. عمرو سمع صوت رنة موبايل طهرة من بره الشقة، ولما فتح الباب سمع الصوت جاي من الدور الرابع. طلع جري عشان يتفاجئ بطهرة واقعة على الأرض وفاقدة الوعي. شالها ونزل بيها لشقتهم وحاول يفوقها، لكنها كانت في حالة صعبة قوي. هي ما كانتش بس فاقدة الوعي، دي كمان كانت عمالة تتشنج وتهزي بكلام هي مش فاهماه ولا هو كمان فاهمه. وعشان كده وبسبب حالتها الصعبة دي كلم عمرو دكتور هو يعرفه كويس واتصل بأهلها وأهله، وبعد دقايق كانوا جم. وطبعا بعد ما الدكتور كشف عليها قال إن هي شكلها كده تعرضت لصدمة عصبية أو مفاجأة شديدة، وهي اللي خلتها توصل للحالة دي. وعلى كل يعني هي خدت حقنة مهدئة وهتفوق بعد ساعات. واللي قاله الدكتور حصل. طهرة فاقت بعد الساعات دي، لكنها فاقت وهي بتصرخ. ولما أمها وجوزها وأبوها قربوا منها سألوها عن اللي حصل، حكت لهم على كل اللي شافته. وبعد ما حكت قالت لعمرو إن هي مستحيل تقعد في العمارة دي ولو لثانية واحدة. أكيد العمارة دي مسكونة، وأكيد البنات اللي شافتهم دول مش بني آدمين. أيوة، هم لا شكلهم ولا هيئتهم يقولوا إن هم بني آدمين أبدا. حاول عمرو يهديها، يقول لها إنه هيعمل لها كل اللي هي عايزاه، بس هي أصرت إنها تمشي وتروح عند أهلها لحد لما عمرو يبيع الشقة دي ويشوف لهم شقة بقى في أي عمارة تانية.
وحصل. طهرة بعد إصرارها ده مشيت على أهلها ورجعت على بيت أبوها. أما عمرو فبدأ يسأل على العمارة، سأل ناس كتير قوي، لف في المنطقة وحاول يسأل الجيران كمان، لكن كلهم كانوا بيقولوا له رد واحد بس من غير أي تفاصيل: سيب العمارة دي وامشي من غير ما تسأل كتير. معظم الناس قالوا له كده إلا واحد. الراجل ده اسمه عم عطية وبيشتغل حلاق، كان راجل كبير ورث المحل بتاعه ده اللي في المنطقة من زمان قوي عن أبوه. ولما عمرو سأله عن العمارة دي حكى له بالتفصيل عن اللي حصل في العمارة، أو بالتحديد يعني اللي حصل في الدور الرابع منها. الشقة اللي في الدور الرابع كان عايش فيها راجل موظف. الراجل ده مراته كانت ميتة وسايباله بنتين، واحدة عندها 15 سنة والتانية عندها 13 سنة. بس الراجل ده كان له أخ أصغر منه سلوكه مش متزن، اتعود إن هو يشرب كتير ودايما كان يضرب مراته وابنه اللي عنده 5 سنين. ومع الوقت مراته اتطلقت منه وخدت الولد يعيش معاها. وبعد طلاق الأخ من مراته حياته اتدمرت أكتر، ساب شغله كسواق وابتدى يستلف من كل الناس. ولما محدش بقى راضي يسلفه اضطر إن هو يسرق، وفضل على الوضع المنيل ده لحد لما في يوم من الأيام راح لأخوه وهو سكران، خبط على بابه وقال له إن هو عاوز يتكلم معاه. فبحسن نية الأخ دخله بيته، لكن بعد ما دخل وقعد مع أخوه في الصالون نفذ كل اللي كان مخطط له. الأخ طلع من هدومه حبل وعلى غفلة وقف ورا أخوه خنقه بكل قوته. وبعد ما عمل كده دخل على البنات أوضتهم وقعد يتكلم معاهم، وبحركة سريعة ضرب دماغ البنت الكبيرة في الحيطة عشان تفقد الوعي بعدها. ولما البنت الصغيرة صرخت وراحت على طول فتحت باب الشقة وكانت ناوية تخرج وتجري، جري وراها وكتم بقها وخنقها وموتها. وبعد ما سحبها ورجع بيها لأوضتها هي وأختها وتأكد إن هما ماتوا، عمل معاها علاقة قذرة شبهه. وبعد ما خلص مع البنتين سرق كل الفلوس اللي في البيت والحاجات الغالية دي ونزل جري على طول. وهو نازل وبسبب أصوات الدربكة دي الجارة اللي في الدور الأول شافته، وبسبب جري ولأن هي عارفاه وعارفة سلوكه طلعت تطمن على الراجل وبناته. ولما خبطت ولقيتهم ما بيفتحوش بلغت البوليس. البوليس اللي جه وخرج جثثهم وحقق، وبعد التحقيق اتقبض على الأخ ده واتعدم. لكن الموضوع ما وقفش لحد كده، ده كل يوم وفي نفس الميعاد بتاعت الجريمة دي الناس بقوا بيسمعوا أصوات صرخات وصوت حركة على السلم. وكمان بعض الجيران قالوا إن هم شافوا البنتين على السلالم بالليل، وفسروا الموضوع ده بإن الجثث فضلت فترة كبيرة جدا محطوطة على السلم لحد لما عربية المستشفى جت. وبعد ما عربية المستشفى جت خدتهم وودتهم للمشرحة. وبسبب كل البلاوي اللي ظهرت في العمارة دي وبسبب الكارثة اللي حصلت فيها ولأن العمارة كانت شققها إيجار فالناس سابوها على طول ومشيوا، وفضلت مهجورة لشهور وشهور ومحدش بيسكنها بسبب السمعة اللي طلعت عليها. أما العمارة نفسها بقى فمع الوقت ومع وجودها زي البيت الوقف كده أصحابها هدوها وبنوا مكانها جراج. والجراج ده الحارس بتاعه بيقول إن هو أحيانا ومع الوقت للتاني بيشوف أشباح البنات دي وكمان بيشوف شبح أبوهم. بس انتوا تفتكروا ايه؟ هل اللي حارس الجراج بيقوله ده حقيقة ولا مجرد تهيؤات من حكاوي الناس عن اللي كان بيتشاف في العمارة دي قبل ما تتهد؟ محتاج رأيكم. ولو في أي حد حس بحاجة أو سمع حكاية أو حدوتة عن عمارة مسكونة، شقة مسكونة، اكتبها لنا في الكومنتات. بشكركم شكرا جزيلا، وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وحكاية النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. السلام عليكم.